النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع أردف أسامة بن زيد من عرفات إلى مزدلفة، كان رديفه أسامة بن زيد. ثم اطلع صلى الله عليه وسلم وقام صلى الفجر بغلس وأخذ يدعو من المشعر الحرام. ثم قبل شروق الشمس نفر من مزدلفة إلى أين؟ إلى منى. لم يردف أسامة أردفه في المساء، أردف الفضل بن عباس. فضل بن عباس ابن عم رسول الله، كان وسيما جميلا من بني هاشم، يشبه النبي صلى الله عليه وسلم، إلا أنه كان في سن الشباب، وهو الآن رديف من؟ ليس رديف المفتي، سماحة المفتي وفقه الله مثلا، يعني من أعلام أمتنا الأجلاء، إنما رديف نبينا صلى الله عليه وسلم. واليوم يوم عيد والرسول محرم، وهذا رديف النبي. ثم تأتي امرأة جميلة في الحديث نصا، فأخذ الفضل ينظر إليها وتنظر إليه. هذا شيء جسدي، لا يأتي أحد يصعد منبر ويخطب يتكلم بعد الصلاة ويريد أن ينزع من الشباب شيء غرزه الله جل وعلا فيهم، هذا محال، لا يقع. وأي أحد يطلب الناس بشيء محال لن يقع، مستحيل. من السفه أن تقول للناس شيء محال أن يقع، هذا لا يدل على كمال عقل ولا على كمال نصح، هذا يدل على أن يشار الناس إليك بالبنان. ولذلك جل من يسلك هذا الطريق يظهر قليلا ثم يكتم الله علمه، لأنه أصلا يقول للناس شيء لا يمكن أن يقع، محال أن يقع. فالنبي صلى الله عليه وسلم لوى وجه الفضل حتى لا ينظر، فلو صلى الله عليه وسلم لوجه الفضل وبصري حتى لا ينظر، هذا عين شرع. الشرع يأمر ينهى عن مثل هذا. وأما القدر هو هذا شاب وسيم ويا امرأة جميلة، بديهي جدا أن يقع هذا، بديهي جدا أن يقع نظره إليها، فمنعه النبي صلى الله عليه وسلم ما هو مكلف به شرعا، لكنه لم يخرجه ينزله من الدابة، ولم يوقف المسيرة إلى مزدلفة ليلقي خطبة في النظر الحرام وما إلى ذلك، فيجعل الأمر أكبر مما هو فيه. حسن النية وسلامة المقصد ليس وحده كاف لأن يرتقي الإنسان منبرا أو أن يخطب جمعة أو أن يتكلم بعد صلاة يعظ الناس هذا دينه، فإما أن يتكلم فيه من أوتي حظا من علم على بينة، وإما أن يسكت، لم يكلفك الله. فحتى يعالج الشباب مما هو فيه أنت لا تطلب منه شيئا تعلم أنه لا يمكن أن يقع. وأنت أيها الشيخ المتكلم كنت يوما شابا، وإلى اليوم هذا الأمر لا ينتهي، يبقى في الأجساد. ما دام يبقى في الأجساد كيف تعالجه، كيف تربيه، كيف تتكلم في ملأ أو تتكلم في خلأ؟ هذا أمر يختلف. أنا أعرف بعض الفضلاء جاءه شاب كذا يتوقد شهوة وظن أن الشيخ سيصفعه، لكن الشيخ سكت وأعطاه كأسا من الشاي جاءه في عمله، ثم وضع الشيخ يده على صدر ذلك الرجل والشاب وقال اللهم حصن فرجه وغض بصره واحفظ، دعا له بدعوات يسيرات. ثم جاءه الشاب بعد عام قال والله بعدها ذهب أكثر الشيء الذي كنت أجده. المقصود من هذا إنما هذه الأمور تحل بالكلم الودي، بالمعنى أنك يعني راقب الله، واعلم أن الله عز وجل سيمتعك ويعطيك أعظم مما تركت إن تركته من أجله. لكن مجاهدة الترك تحتاج إلى تدرج شيئا فشيئا، لكن اجتنب أمور. من أعظم ما تجتنبه، وهذا أهم قضية، اجتنب مسألة أنك عياذا بالله أن حاشاكم، يعني أتكلم كلام عام، أن يأتي أحد فيتسلط على عرض مسلم أو مسلمة ثم يوثقه ويصوره ليجعل من ذلك طريقا إلى إكمال مقصوده. هذا والعياذ بالله في درك عظيم من الشقاء، وفي بلاء جليل في مرتع عظيم من سخط الله. هذا لا نتكلم عنه البتة، ولا يقول به عاقل ولا يرضاه مسلم لا لنفسه ولا لغيره، لكن نحن نتكلم من النظرة العاجلة التي يجاهدها الإنسان، لك الأولى وليست لك الثانية، مما يجده الإنسان في أمور لا تخفى، في مسائل خلافية في قضية قضاء الإنسان لوطره إذا خلأ، اختلف العلماء فيها، منهم من يرى الحرمة، منهم من يرى الحل، أمور عديدة. هذه مضمار يجري فيها أقدام العلماء، ما دام تجري فيها أقدام العلماء حلا وحراما لا ينبغي التشدد فيه ولا ينبغي السؤال عنه، والمستفتي على دين مفتيه حتى ينتهي الأمر إلى أن يتزوج. يملك الإنسان مالا ثم يتزوج، لابد من الرفق بالناس، لابد من الرفق بالناس.
ويعني لا نستطيع أن نقول معاصي حصلت من باب الشدة في هذا الباب. يذكر في كتب الفقهاء، في كتب المواعظ، في كتب من تنسب أقوال إلى السلف، يقول أحدهم عفى الله عنا وعنه: لا تجعل الله أهون الرائين إليك. هذا كلام باطل لا يمكن أن يصح، باطل. أنا أعرف اللي في منبر جامعة لا يمكن أن يصح. ليس كل من عصى الله في خلوة اعتقد أن الله أهون الرائين إليه، محال. إنما هو لم يعص الله في ملأ لأنه يعلم أن الناس يفضحونه، وإنما عصى الله في خلوة لأنه يثق في رحمة، يغلب على ظنه رحمة ربه وأن الله يستره. وإلا لا يوجد أحد يستثنين أنبياء الله ورسوله لم يعص الله، لا يوجد أحد لم يعص الله. فهل هؤلاء من الأخيار من الصحابة ومن بعدهم ممن عصوا الله في السر هل كانوا يعتقدون أن الله أهون الناظرين إليهم؟ من اعتقد أن الله أهون الناظرين كفر، من يعتقد أن الله أهون الناظرين كفر، لا يظن بالله الهوان البتة. لكن هذه أمور فطرية. والأول يقول: لقد أجلك من يعصيك، يعني أرضاك من يعني أطاعك، قد أطاعك من يرضيك ظاهره، وقد أجلك من يعصيك مستترا، لأن الله يعصى في الاستتار. هذا أمر لا يخفى على أي أحد. لكن هو قلنا من يأتي الوعظ المحض غير المبني على قوانين، على نصوص شرعية، يهلك الناس. وأنا قلت قبل قليل، قلت لولا هناك مآسي الآن أنا مضطر أنا أقولها. أنا أعلم شخصا يأتي مسألة مختلف فيها، تعرفونها، العادة السيئة. العادة السيئة هذه مختلف فيها فقهيا. قال الإمام أحمد بجوازها في المشهور المنقول الصحيح عنه في مذهبه كما عند الماوردي في الإنصاف، وقال بعض أهل العلم بحرمتها. والمسألة فيها خلاف معروف قديم. رجح إمامنا الشنقيطي رحمه الله الحرمة، ورجح ابن حزم ومجاهد بن جبر الجواز. مسألة فيها خلاف من قديم، والإمام أحمد يرى الجواز. المقصود من هذا أحد الفتيان، أنا أعرف هذا غفر الله له ورحمه ووسع له في قبره، كان يرى أنها حرام مما يسمع، فكان يأتيها فيأتيه هذا الذي قال له: أنت جعلت الله أهون الرائين إليك. كيف يجعل الله؟ ظن بنفسه النفاق، فما زال ينصح حتى كاد والله أن يذهب عقله، لأنه يقول: أنا ما أقدر أعيش هكذا. ثم يصلي في الحرم، يخرج من الحرم، حتى آل به الأمر إلى أنه قتل نفسه، غفر الله له ورحمه وتجاوز عنه. والله الذي لا إله، ما نقول قضية كيف قتل نفسه حتى لا يعرف، قتل نفسه ومات، كله فرار من كلمة أن يجعل الله أهون الرائين إليه. وعندما يأتي إنسان يصب الكلمة لا يدري وقع على الناس على منبر أو في صحف يكتبها أو في تغريدة، فيأتي أثرها على الناس. ليس كل الناس يملك عقلك، ولا كل الناس يعرف قصدك. ترى الناس كما أنت كعالم ترجو الجنة وتخشى النار، ترى حتى الناس يرجون الجنة ويخافون النار ويريدون ما عند ربهم، حتى الشاب ولو رأيته الذي رأيته. ومن خالط الناس رأى فيهم. أنا أذكر مرة صليت بالحرم النبوي قريبا من الروضة، يعني في صفوف متقدمة، أتيت مبكرا، وجاء شاب لا أعرفه، بيني وبينه شخص كذا يلبس ما يسمى بنطال جنس، ووقف يصلي معنا. ثم لما قرأ الإمام، نحن كلنا في الصف الأول لا أحد تأثر بقراءة الإمام إلا هذا، أخذ يبكي. الإمام يقرأ وهذا وحده يبكي في الصف، وفينا علماء وفينا عباد وفينا زهاد وفينا أشياخ، وما فينا أحد بكى، وهذا يبكي. فالله جل وعلا يريد من العبد الرغبة فيما عنده والتوبة والإنابة. وفي الحديث: لو أنكم لا تخطئون لأتى الله بقوم يخطئون فيستغفرون فيغفر الله لهم. يجب أن يفهم الناس سماحة الدين ويسره، وأن الإنسان يعني الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله كما النار. لكن لا يصح أن يخاطب الناس بطريقة واحدة. القرآن جاء بالوعد والوعيد، وأنت أبصر بالذي تكلمه، تغلب جانب الوعد أو تغلب جانب الوعيد.